السلام عليكم. هنتكلم ان شاء الله النهارده عن اصابه من اشهر الاصابات الموجوده في الملاعب، خاصه وان هي مرتبطه برياضه معينه، حتى اسم الاصابه مرتبط باسم رياضه معينه، الا ان مش الرياضيين بس هم اللي بيتصابوا بيها، بيتصاب بيها ناس كتير جدا. هنتكلم النهارده ان شاء الله عن التنس البو، وهو التهاب في الاوتار الخاصه بالعضلات الماسكه في الكوع، بيبقى الم في المنطقه الخارجيه بالظبط من الكوع في الحته دي. ركز معايا قوي ان شاء الله. هنتكلم النهارده عن الاعراض، الاسباب والعلاج، وامتى بحتاج عمليه. معاك دكتور احمد الشامي، دكتور علاج طبيعي. ولو انت اول مره تشوفنا لازم تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل جرس التنبيهات في اللي بننزل على مدار الموسم. ويلا نشوف الانترو. هنتكلم عن الاعراض بيبدا بالم في المناطق الخارجيه من الكوع، في الحته دي من الكوع. انا عندي الكوع منطقه داخليه ومنطقه خارجيه، بيكون الالم في المنطقه الخارجيه، واحيانا الالم ده بينتشر في الايد نفسها، سواء الم سواء ضعف في العضلات، علشان يعمل لي مشاكل. مش بقدر اسلم او امسك حاجه معينه واضغط عليها بايدي بشكل كويس. لما بمسك كوبايه القهوه ولا كوبايه الشاي بتاعتي، ايدي ما بتبقاش مالكه كويس وبحس برعشه، واحيانا الحاجه اللي انا ماسكها بتقع مني. مش عارف استخدم المفك حتى عشان افك مسمار او اربط مسمار، مش عارف حتى افتح باب الاوكرا، مش عارف ايدي منعه اي حركه من دول، تعباني اصلا. طيب دي الاعراض. طب ايه بقى الاسباب؟ الاسباب ان انا ريبيتيتيف يوز اوف الهاند، ان انا بستخدم ايدي فتره طويله. طب هل انا بستخدم ايدي اصلا في الطبيعي فترات طويله؟ لا عادي، انا بفتح الاوكرا، بقفل الباب، بستخدم المفك ان انا بربط مسمار، بمسك الماوس بتاع الكمبيوتر فترات عادي. انما لو تم افراط في استخدام الحاجات دي هتسبب لي مشكله كبيره. فمثلا لو انا بمسك الماوس فتره كبيره جدا ممكن تعمل لي الم، زي ما انا قلت. لو انا شغال في المطبخ بقطع لحمه، جزاره وخلافه، ببدا اقطع واستخدم ايدي بالشكل ده فتره طويله، فممكن تعمل لي المشكله. انا شغال نقاش، سباك، نجار، ايا كانت الشغلانه اللي انا بشتغلها، ممكن تعمل لي المشكله دي. الفكره من الاصابه انها اتسمت للتنس نظرا لان لعبه التنس، خاصه الصرف لما بيجي تلعب عليك، او السيرف يعني كان بيتنطق ازاي مش مهم. طيب انا دي الاسباب. في حاجات مش اسباب ولكنها بتزود احتماليه الاصابه. هنا عندي تقدم السن، خاصه من 30 ل 50 سنه بتبقى نسبه الاصابه عاليه اكتر من الطبيعي. طبعا لو انت اقل من 30 سنه وبتعمل حاجات معينه ممكن تزيد لك. الاوكيوبيشن او الوظيفه اللي انت بتشتغلها، لو انت شغال سباك او نجار او بتخلي ايدك في الوضعيه المعينه دي، وارد جدا ان يحصل لك التهاب في الاوتار بتاعه ايديك. بتلعب رياضه معينه زي التنس، زي البينج بونج، زي اي حاجه غالبا بيبقى فيها مضرب، لان الغرض من اللعبه الضرب بالشكل ده. طيب بالنسبه للعلاج، عندي هنا العلاج فيه شقين، شق جراحه وشق بدون جراحه. خد بالك ان الشق اللي بدون جراحه دور العلاج الطبيعي بيشتغل فيه دور مهم، خاصه ان هو بيساعد على تقليل الالم، بيساعد على ان هو يرجع قوه العضلات، بيقلل لك البين، لو العضلات قصيره ان هو بيحاول يرجعها لطولها الحقيقي. ادوار كبير جدا. ولكن في هوم اكسرسايز او هوم بروجرام، حاجات انت بتعملها في البيت، وظيفتها انها تساعد لك الموضوع علشان تحمي نفسك من الاصابه، او على الاقل لو عندك انها تقلل لك الموضوع. بالتاكيد مش هي العلاج الرئيسي، ولكن وظيفتها مهمه جدا ان هي ممكن تقلل لك الموضوع. ولو انت جاي لك نتيجه مثلا يوم كان متعب بالنسبه لك فجالك الالم فبتعالجه، انما لو الموضوع مزمن بالنسبه لك بقى لازم يبقى في جلسات وسيشنز واجهزه وحوارات كده. طيب انا جالي الحوار اعمل ايه؟ طبعا اتكلمت عن دور العلاج الطبيعي. لا بص، انت اهم حاجه الراحه، انك بتحط تلج على مكان الايد لمده 15 دقيقه من 3 ل 4 مرات في اليوم. لازم تاخد بالك ان قطعه التلج ما بتتحطش مباشره على ايديك، بتحطها جوه كيس وبتبدا تعمل مساج لمده من 3 ل 4 دقائق، وبعدين بتمسح الميه اللي بقت موجوده وتعمل تاني، وهكذا لمده 15 دقيقه من 3 ل 4 مرات على مدار اليوم. لو الموضوع زايد ولا يحتمل بتبدا تاخد مسكنات الم علشان تساعد لك على الموضوع. وببدا اعمل تمارين استطاله وتقويه. تمارين الاستطاله والتقويه اقرب شويه لحلقه متلازمه النفق الرزغي او الكاربال تانل سندروم، واتكلمنا عنها قبل كده. هنفترض ان انا عندي مشكله في ايدي اليمين في الجنب ده، فانا هبدا اتكلم معاك عن تمارين استطاله وتمارين تقويه. هكلمك عن تمارين الاستطاله. مبدئيا لازم بتحاول تفرد ايديك بالشكل ده. انا عندي الالم في المنطقه الخارجيه اللي هنا زي ما اتكلمنا، تمام. انا بحاول اعمل استطاله. ركز معايا قوي ان انا لو عملت ايدي فردتها بالشكل ده ونزلتها لتحت، ببدا احس ان هنا مفيش حاجه، مش حاسس بحاجه تحت ايدي. انما لو طلعتها لفوق بيبدا يظهر لي عضلات معينه، فانا لما ارفع ايدي لفوق يبقى انا كده العضلات اللي انا عندي فيها المشكله مشدوده، ولما بنزلها لتحت في فيها ستريتش او مشدوده. فانا اول حاجه بعمل تمارين استطاله، بحط ايدي بنفس الوضعيه وانزل ايدي لتحت بالشكل ده واقعد ازود. اسبق اعمل الموضوع ده 30 ثانيه من 3 ل 5 مرات. طيب قدرت اعمله زي الفل، بتبدا تصعبه شويه. اصعبه ازاي؟ نفس الوضعيه، اعمل ايدك
وضم ايديك. لما تقفل ايديك بالشكل ده الشد يبدا يزيد عندك، فانت لما تزود بايديك الشد يزيد 30 ثانيه من 3 ل 5 مرات. بالنسبه لتمارين التقويه، انك بتجيب ازازه ميه وليكن نص لتر مثلا، هنفترض ان دي ازازه الميه، انا معايا ازازه الميه في ايدي وببدا اعمل لفوق 1 2 3 4 لمده 30 عده. 30 عده ورا بعض؟ لا، انت بتعملهم 3 مجموعات، المجموعه 10 عدات. طيب انا قدرت اعمله، ببدا اجيب فوطه مثلا وامسكها بايدي بالشكل ده واحاول اعمل حركه عكسيه، ان انا اعمل دي كده فالثانيه تعمل عكسها، اعمل دي كده والثانيه تعمل عكسها، وهكذا. بس يبقى ده الغرض من التمارين. طيب امتى بلجأ للجراحه؟ الجراحه اشبه بالشوكه العظميه لما اتكلمنا عنها، لو الاعراض استمرت معايا من 6 ل 12 شهر وما انتهتش. هو انا ممكن بس ازود حته كده مع الجراحه، لان هو مش دور العلاج الطبيعي فيها، هو انه احيانا بيتم حقن بعض المواد لتقليل الالتهاب في الاوتار دي. نهاية لو وصلت لحد هنا واستفدت، واتمنى انك تعمل شير للفيديو ده بينك وبين صحابك، وتعمل لايك للفيديو، وعاوزين نوصل الفيديو ده لاكبر عدد من اللايكات، لان ده بمثابة شكرا اللي انت بتقدمها لي. بس كده، والسلام عليكم.